لو انا جيت وقلت لك حد انقذ العالم، اول حاجه هتتخيلها يا اما سبايدر مان يا اما باتمان يا اما اي حاجه فيها مان. ولكن بطل قصتنا اللي انقذ العالم وممكن يكون انقذك انت كمان مش حاجه من الحاجات دي، هو العفن. قول لي ازاي العفن؟ اقول لك ده فكره فيديو النهارده. والنهارده احنا هنتكلم عن اكتشاف المضاد الحيوي. زمان من قبل سنه 1928 ما كانش في حاجه اسمها مضاد حيوي، اللي كان بيتعور تعويره بسيطه جدا كان بيموت على طول. تخيل معايا كده يا صاحبي ان حد يجيله دور برد يموت منه قبل سنة 1928. من أول بقى سنة 1928 الدنيا اتغيرت، من لما كان في عالم اسمه ألكسندر فليمنج. الراجل ده ما كانش عبقري خارق يعني، بالعكس كان عادي، ممكن ينسى المكتب بتاعه مكركب، مش لازم يكون متنظف والدنيا مبهدله، عادي، ما كانش راجل دقيق قوي يعني. في يوم من الايام الراجل ده اتخنق وكان عايز يهج ويسافر. طبيعي كلنا بنبقى كده، كلنا بنبقى مخنوقين وعايزين نهج ونمشي وما نعرفش راح لمكان مجهول، ولا انا ولا انت نعرفه لحد دلوقتي. لكن المشكله ان اصابه اطباق كان فيها بكتيريا ونسيها ومشي، نسي يقفلها الراجل. المهم بعد ما رجع من الرحله اللي ولا انا ولا انت نعرف هو راح فين اصلا، لما رجع لقى اطباق البكتيريا دي عليها حاجه خضرة كده، وهي العفن اللي انت بتلاقيها على رغيف العيش لما بتسيبه بره. انا لو مكانه او اي حد كان مكانه كان خد الاطباق دي اللي فيها البكتيريا اللي عليها عفن ورماها. ولكن هو عالم بقى لازم يكتشف حاجه، اكتشف حاجه غريبه جدا. يلاحظ ان البكتيريا اللي بين العفن، البكتيريا دي اختفت، ما بقتش موجوده خالص ولا ليها اثر اصلا. اكتشف بقى ان نوع العفن اللي طلع على اطباق البكتيريا ده اسمه بنسيليوم. طلع ماده اسمها البنسلين. انا مش محتاج اعرفك ايه هو البنسلين ده. البنسلين ده اللي موجود في كل المضادات الحيويه. الماده دي بقى بتهاجم البكتيريا وبتقتلها على طول. بس الغريب بقى اللي محدش توقعه ولا انا توقعته، ان محدش اصلا اهتم باللي هو قاله ده. وقتها كانوا شايفين ان الاكتشاف ده صعب تطبيقه على ارض الواقع. حتى فليمنج نفسه ما قدرش انه يطور البنسلين ده لماده فعاله تقدر الانسان ياخدها. والزمن عدى لحد ما قامت الحرب العالميه الثانيه. الجنود بقى في الوقت ده ما كانوش بيموتوا من الرصاص، كانوا بيموتوا من الجروح. يعني لو اتجرح جرح بسيط ملوش علاج، مفيش مضاد حيوي، فبيموت على طول. العلماء في امريكا وبريطانيا رجعوا لاكتشاف فليمنج اللي هو كان اصلا مكتشفه من زمان ومحدش اداله اهتمام. رجعوا بقى للابحاث والورق وكل حاجه فليمنج كان كاتبها. بداوا ان هم يحاولوا ينتجوا البنسليوم بكميات ضخمه. النتيجه بقى ما كانش حد اصلا متوقعها. مئات الجنود والاف الجنود اللي كانوا بيموتوا اتعالجوا وما بقوش بيموتوا من الجروح. يعني قبل البنسلين خدش بسيط، كل سنه وانت طيب، ملك الموت قدامك. بعد البنسلين خدش بسيط، لا انت عايش عادي وهتكمل وهتقوم تكمل حرب عادي. تخيل بقى لو ما كانش فليمنج راح السفريه بتاعته دي، لا ولا انت نعرفها هو راح فين، وما كانش صايب طبق البكتيريا ده، كنت ممكن ما نبقاش عايشين اصلا لحد دلوقتي. يعني احنا لحد النهارده عايشين بفضل العفن ده. ما تقولش صاحبك يا معفن تاني، عشان العفن ليه فايده.